السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم غندير معكم البنات واحد الحليوه بالفرماج، كتجي هائله، كتذوب في الفم وسهله التحضير. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui on va faire des petits gâteaux moelleux au fromage. Donc on passe tout de suite aux ingrédients. دونك البنات قبل ما نبدا هاد الحليوه خديتها من عند الاخت ديالتي اللي هي نشيطه في يعني على مواقع الانستغرام. اختي اكرام، كنحييها من هاد المنبر. عجبتني الحلوه وخديت الاذن ديالها باش نقدمها لكم ان شاء الله. نتمنى تعجبكم. Donc avant de commencer, ces gâteaux je les ai pris de ma soeur, ma petite soeur, qui vraiment elle est bien sur Instagram. Donc j'espère que vous allez aimer ces gâteaux. De toute façon c'est trop bon, vous allez voir. Donc on a besoin de 100 g de beurre, une cuillère à soupe de maïzena. J'ai ici deux fromages, n'importe, fromage à vache qui rit. J'ai ici 80 g de sucre glace, un sachet vanille, une pincée de sel, et je vais mettre une cuillère à soupe d'huile de noix de coco. Vous pouvez mettre l'huile de tournesol à vous le choix. غنحتاج 100 غرام ديال الزبده، عندي واحد الملقه كبيره د المايزينا، عندي هنايا جوج فرماجات، عندي هنايا واحد 80 غرام ديال السكر سقي، واحد الخنيشه ديال الفاني، قبيصه ديال الملح، وغادي ندير واحد معلقه كبيره ديال الزيت جوز الهند. تقدروا ديروا يعني جوج معلقه ديال الزيت العاديه. انا غادي ندير هذا الزيت كنستعملها بزاف. وغادي نحتاجوا للدقيق، غادي نقول لكم المقادير غيكونوا عندكم في الوصف في صندوق الوصف. دونك ندوزو للتحضير. اول شيء البنات غادي نخدموا الزبده في حراره المطبخ البنات. غادي ندير السكر السقي، بسم الله. Donc je vais travailler mon beurre avec le sucre glace, la vanille, et je vais mettre ma cuillère. نتوما كتشوفوا هاد زيت الجوز في البرد كيكون عندنا بحال هكذايا، يعني عجينه، وفي الصهد كيولي ليكيد، كيولي جاري. هاد الزيت هادي مزيان يعني الامراض القلب البنات، يعني فيها منافع كثيره. نتمنى ان شاء الله تبقاو ديروها في الطبخ ديالكم. Donc j'ai mis le beurre, j'ai mis l'huile de coco, le sucre glace, la vanille, et je vais mettre mes deux fromages. وغادي ندير دوك جوج فريميجات ديالي، وغادي نطرب مزيان هاد المكونات. بسم الله. بعد ما طربنا يعني الزبده مع زيت الكوك، غادي نزيدو المايزينا، وغادي ندير واحد شويه ديال الملح. دونك جي راجوتي لا مايزينا اي لو سيل اي الزيت الكوك. بالنسبه للدقيق غادي نعبر البنات وغادي نقول لكم ان شاء الله في المقادير شحال دات ليا. دونك غادي نبقاو نزيدو الدقيق، غادي نعبر بالكاس باش نقول لكم المقادير من بعد. دونك pour la farine je vais vous dire je vous mettrai les quantités. هاد الكاس كيدير ليا 125 غرام. العجينه ما خصهاش تكون قاصحه، ما خصهاش تكون جاريه. دونك غنشوف شحال غادي يدير ليا من كاس، من بعد نقول لكم شحال ديال الطحين. Donc le verre il fait 125 grammes. Je vais pas mettre tout en avant, on va voir. هانتوما البنات العجينه ديالتي ها هو القوام اللي بغيت. درت ليا جوج كيسان يعني 250 غرام ديال الطحين. بالنسبه لهاد المقادير الزبده اللي درت، دونك كدير لينا 250 غرام ديال الطحين. دونك جي مي دو فير سا ليكيفالون دو 250 غرام دو فارين. دونك دابا غندوزو للتشكيله ديال الحلوه ديالنا. باش غنديرو الحلوه ديالتنا، دونك انا اختاريت هاد الطابع هذا، وغنشكل ندير بحال هذا الشكل هذا. دونك جي شوازي سي مول. وهنايا عندي شويه ديال المايزينا اللي درتها في واحد لا كومبريس باش كنبقاو نديرو هنايا باش ما تلصق ليناش الحلوه ديالتنا.
دونك كنديرو كويره، نجيبوها هنا، نحاولوا ندخلوها مزيان. ومن بعد كنقطعوها تجينا بهذا الشكل هذا، وغادي نديروها هنا. Donc on met une boule, on la plate. كنقطعها هكذا البنات باش كتجيني مقاده، انا كنبغيها هكا. غادي نديرو هذا الشكل هذا. ونديرو لها ابلاطيوها مزيان باش تدخل لينا. جينا بهذا الشكل هذا. غادي نكمل التشكيله ديال الحلوه ديالتي البنات، ندير الاشكال فيها ونعاودو نرجعو ان شاء الله. بعد ما كملنا التشكيل ديال الحلوه ديالنا البنات، هانتوما درت هذا الشكل هذا وهذا. غادي نثقبها شويه باش ما تخسر، باش كطيب ليا يعني هكا تبقى هكا. وغادي نخليها ترتاح ليا ساعتين البنات، عاد غادي ندخلها طيب. دونك je la pique un petit peu. De toute façon ma soeur elle m'a dit de faire ça, donc je le fais. Je vais la laisser reposer 2 heures avant de la mettre au four. Donc je vous dis à tout à l'heure. غادي نخليها ترتاح ساعتين البنات ونقول لكم اتوتالور ان شاء الله. البنات بعد ما خلينا الحلوه ديالتنا ارتاحت واحد ساعتين نشفات، غادي نديرها في الفران شاعل على 170 درجه. غادي نخليها واحد 15 دقيقه. Donc j'ai laissé mes petits gâteaux 2 heures pour sécher. Donc je vais la mettre au four, je vais les mettre au four chauffé à 170 degrés pendant 15 minutes. Je vous dis à tout à l'heure. البنات الحلوه ديالتنا وجدات، هانتوما كتشوفوا. دابا غادي نديروا لها السكر ثقيل. Donc je vais mettre le sucre glace sur mes gâteaux, mes petits gâteaux. كنتمنى ان شاء الله البنات تكون عجباتكم هذه الحليوه هذه اللي كتذوب في الفم. هانتوما كتشوفوا نوريكم وحده شيشه كتذوب في الفم. نتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم الوصفه وتجربوها. سهله التحضير الصراحه، يعني غير ديك الساعتين اللي كتبقاو اللي كنتسناو عليها. Donc j'espère que vous avez aimé mes petits gâteaux moelleux et que vous allez les essayer au fromage. كما كتشوفوا ما فيها لا خميره الحلوه، يعني طبيعيه هاد الحليوه هذه. وفي انتظار وصفه قادمه كنقول لكم الى اللقاء على قناتي et à bientôt.